وبصبح على حضراتكم مرة كمان، وجي ميعاد فقرتنا الإخبارية. وأول خبر معانا النهاردة هو زي ما قال زميلي مايكل إن هو ركض على رجاء القيامة الأنبا سؤوفيلوس أسقف البحر الأحمر، وهو من مواليد 6 إبريل 1942 بحي شبرا القاهرة، واسم نيافته قبل الرسامة أرميا نعيم، وأب اعترافه كان أبونا الموقر ميخائيل إبراهيم راعي كنيسة ماري مرقس بشبرا. تخرج من كلية هندسة بعين شمس عام 1967. ترك العالم وذهب لدير السوريان في 6 مايو 1975. ترهب بدير السوريان في 5 أكتوبر 1975. واسم الأسقف اسمه قبل الأسقفية الراهب أغناطيوس السورياني. سُيم قسا في 2 يناير 1978. خدم كاهنا للكنيسة القبطية في فرنسا في مدينتين باريس وطولون من عام 1982 وحتى 28 يونيو 1988. تمت صيامته أسقفا في 14 يونيو 1992. سُيم بيد المتنيح قداسة البابا شنودة الثالث مثلث الرحمات الإبراشية الخاصة بالحبر الجليل المتنيح أسقف الأنبا سؤوفيلوس محافظة البحر الأحمر بجميع مدنها زي القاهرة الغردقة وسفاجة والقيصر ومرسى علم ورأس غارب. أخوه بالجسد أبونا الحبيب إيليا نعيم راعي كنيسة الأنبا شنودة ورئيس المتوحدين بالغردقة. وبنعزي كل أبناء الأنبا سؤوفيلوس على نياحته. وطبعا هو ليس موت لعبدك بل قيامة. بيتقدم المركز الثقافي القبطي الأرثوذكسي وقناة ميسات بتقديم خالص العزاء في فقدان الحبر الجليل الأنبا سؤوفيلوس أسقف البحر الأحمر. معانا مداخلة أو معانا على الهاتف الأستاذ نادر شكري الكاتب الصحفي. صباح الخير أستاذ نادر. صباح النور يا فندم، أهلا بحضرتك. يعني خالص العزاء لحضرتك ولكل الشعب المصري في نياحة الحبر الجليل الأنبا سؤوفيلوس. طبعا يعني نياحة طاهرة لروح سيدنا، خبر كان محزن بالنسبة لنا. يعني جاء في وقت متأخر مساء أمس بنياحة الأنبا سؤوفيلوس أسقف البحر الأحمر بعد صراع مع المرض. حقيقة يعني سيدنا كما حضرتك شرحتي تاريخ طويل من الخدمة رسم بيد قداسة البابا شنودة الثالث، وتولى خدمته في البحر الأحمر، وكانت يعني من المحافظات الجديدة اللي قدر يأسس فيها خدمة في مناطق كثيرة زي الغردقة والقصير ومرسى علم وسفاجة. وكانت خدمة طويلة طوال فترة حياته في تأسيس عدد من الكنائس، وكان يعني له محبة كبيرة عند أبنائه في محافظة البحر الأحمر، وأيضا علاقاته القوية وبكافة الأطراف المختلفة والمسؤولين. يعني خبر مؤلم، يعني أن نسقط عمود من أعمدة الكنيسة، وبنتمنى زي ما حضرتك قلت هو يعني ليس موتا بل انتقال. يعني احيانا لسه لحد دلوقتي ترتيب المراسم الجنازه لم تعلن بشكل واضح من قبل الكنيسه، لكن اعتقد يعني خلال وقت قصير من صباح اليوم هيتم الاعلان التفاصيل بالتنسيق مع المقر البابوي، وايضا لاتاحه الفرصه لحضور عدد كبير من اساقفه الكنيسه اللي هيكونوا متواجدين في مراسم الجنازه ايضا من كافه الابروشيات المختلفه. خليني أسأل حضرتك وبقول إن ده طريق طويل بدأ من سنة 75 حتى النياحة اللي كانت أمس عن عمر بيناهز 77 عام.
نعم. لو اتكلمنا عن مشوار نيافة الحبر الجليل المتنيح الأنبا سوفيلوس أسقف البحر الأحمر، هنقول ثمار الخدمة والتعب الطويل طول كل السنين دي. طبعا يعني من بداية يعني عارفين انه من مواليد 42 وتخرج من كلية الهندسة جامعة عين شمس، ويعني خدم في فرنسا 6 سنوات، وثم رسم طبعا بعد يعني كان التحق بدير السوريان كراهب، ثم خدم بعد كده في فرنسا 6 سنوات ورسم اسقفا بيد قداسة البابا شنودة الثالث في 92. يعني بدأ خدمته في محافظة البحر الأحمر، كانت من المحافظات الجديدة يعتبر في هذه الفترة اللي كان بتحتاج إلى عمل طويل في تأسيس الخدمة فيها، خاصة مع بداية العمليات اللي كانت الهجرة اللي كانت بتحصل من محافظات الصعيد إلى محافظات البحر الأحمر. سيدنا بدأ في تأسيس الكنائس بشكل متتالي مع توالي أو زيادة المناطق العمرانية اللي بدأت في المحافظة. كان من خلال معرفتي بيه أو من خلال معرفة كمان أبنائه أنه كان يعني خدمته باهتمامه بالمغتربين كانت خدمة جميلة جدا، وكان بيهتم بهذا الأمر في تقريبهم للكنيسة وربطهم بالكنيسة مع كافة المغتربين اللي كانوا بيأتوا من محافظات الصعيد. كان خدمة روحية قوية جدا لسيدنا المتنيح مع أبنائه وتقاربه بشكل مستمر خاصة مع الشباب، وده اللي سبب يعني حالة من الحزن الداخل أبروشيته. طبعا بنطلب يعني ربنا يعزي كل أبنائه في الأبروشية ويديهم كده يعني نعمة في هذا الأمر المحزن لنا كلنا يعني. أكيد. أستاذ نادر، حابة أسأل حضرتك، يعني إحنا عارفين إن نيافة الحبر الجليل الأنبا سوفيلوس تنيح بعد صراع طويل مع المرض. هل مكان النياحة يعني كان في مستشفى، كان في حالة يعني شديدة للمرض، أم كان في الدير؟ لا، هو كان في آخر فترته كان اتنقل للمستشفى للعلاج، خد فترة طويلة. يعني المرض كان اشتد عليه في آخر لحظاته، وده يعني كان اللحظات الأخيرة اللي احنا فارق الحياة بالأمس يعني أمس فيه. طبعا كان بالنسبة لنا طبعا يعني خبر مفاجئ. طبعا حزننا وألمنا كبير لأن احنا بنخسر قامات روحية. يعني طبعا 2018 يعني خسرنا 6 من أساقفة الكنيسة من القامات الروحية الكبيرة، وبدأت هذا العام أيضا ب يعني خسارة لنا كمان من أبروشية البحر الأحمر. ويعني ربنا يعني عايزينا كلهم من القامات اللي كان ليهم خدمة كبيرة، سواء الأنبا سام، أما أنطونيوس، أما بطلوط، كافة الأساقفة اللي رحلوا عننا في عام 2018 وأيضا هذا العام يعني. هل تم نقل الجثمان إلى الدير يعني ولا لسه؟ لا لسه يا فندم، يعني في كل يعني التفاصيل دي كلها احنا متواصلين مع بروشية البحر الأحمر. تمام. لكن كل الأمور هتتم بتنسيق وهيتم الإعلان بشكل رسمي بعد التواصل مع المقر البابوي. تمام. بشكر حضرتك جدا أستاذ نادر شكري الكاتب الصحفي، ويا رب ينيح نفس الغالية بفردوس النعيم وينفعنا ببركة شفاعته تكون معنا. أمين.